Hello les amis, qui دايرين لاباس عليكم؟ j'espère que vous allez bien. On se retrouve aujourd'hui pour une nouvelle vidéo et qui m'a vidéo Halloween. قلت لكم في انستغرام il y a quelques semaines بلي غادي ندير une série Halloween et بلي ما كنتش متاكده انني غنحطها ولا لا. الا شفتوا لا فيديو ça veut dire que effectivement غادي نحط et من اليوم حتى la fin de la semaine ان شاء الله غادي يخرجوا chaque jour un look Halloween هنايا في لاشين ديالي باش نحتفلوا un peu بهاد هالوين واخا هي ماشي حفله ديالنا ولكن غير باش نديرو ان بو داك الاجواء اي تو et aussi pour s'éclater. Je sais que c'est pas forcément des make-up اللي غادي يليقوا لكم ولا mais c'est pour s'amuser, pour passer du temps ensemble. et انا j'adore faire ça. راه ديما كندير هاد لو جور دو لوك في الدار اي تو مي ما عمري كيكتاب انني نحط لكم في انستغرام ولا في يوتيوب ولا. دونك اليوم جا النهار اللي غادي نديرو هاد لو لوك. دونك هاد لو لوك بور الناس اللي ما عارفين سي ان ديسان انيمي د هالوين اللي سميتو لي افونتور ولا لي افونتور فانتاستيك دالوين دو مسيو جاك ولا شي حاجه بحال هكا. اي هذه هي الحبيبه ديالو في داك الديسان انيمي. ديكو انا جادور داك لو ديسان انيمي ديما كنتفرج ليه في لا بيريود دالوين. قلت ضروري خصني نبدا به لا سيري باسكو سي ان بيرسوناج كو جيم ترو. دونك اليوم درنا سالي سي جو مو رابيل بيان elle s'appelle سالي. دونك هذا هو الميك اب سهل فريمون سهل. بدينا بالسهل encore غادي كنصعبو شي شويه à travers les vidéos باش فريمون تلقاو يجيكم. et c'est vraiment un make-up qui est super facile وانا جادور هاد البيرسوناج. دونك جيسبر يعجبكم الحال وجيسبر تعجبكم لا فيديو. ما تنساوش تشجعوني باللايكات ديالكم وشاركوا القناه الا مازال ما شاركتوش ولا الا اول مره تروحوا لهاد الفيديو ديالي. هاد النوع هذا تاع لي ميك اب صعابين صافي 2 heures وانا جالسه قدام الكاميرا كنصور في هاد الميك اب. دونك جيسبر فريمون هاد لا سيري تلقى الاقبال والاعجاب ديالكم. بركه من الهضره ندوز نيشان لو توتو. سي بارتي. Et me revoilà les amis en voix off. Donc اول حاجه غادي نديرو هي غادي نجمعوا الشعير وغادي ناخذ لا باليت تاع لي فاغرا ديالي. هذه اختيسها من امازون. غادي نخلط داك لو بلو سيل avec du vert avec du blanc باش يعطيني بحال ان فيغ او un peu bleuté si on peut dire. دونك فوالا غادي نديرو في الوجه ديالي وغنديرو بالبانسو. هات لا ماتير هادي حيتاش كتكون تري غراس اي ان بو ديفيسيل ا استومبي و طرافاي دونك سيرو غير بشويه. ابري غادي ناخذ البيض ديالي من لا ميم باليت لو فاغرا وغادي ندير به لي زون دو لوميير ديالي بحال غادي ندير الاضاءه بور كري دو ريليف في الوجه ديالي. ابري غنستومبي. من بعد خاصنا نثبتو كاع داكشي اللي درنا. خذوا une poudre blanche, c'est très important. D'abord غادي نجيو نكروزيو un peu le visage ديالنا. غادي ناخذ لو فيولي من لا باليت اللي شفتو غنخلي لكم كاع داكشي en barre d'infos. دونك غادي نجي ندير لي زون دومبر ديالي بلو فيولي في لي طامب في لي جو في لو ني واحد شويه في لو مونطون كيما غادي ندير الكونتورين. فوالا غادي نبقى كندمج داكشي بشويه بشويه pour créer vraiment de bonnes ombres. après غناخذ لو بلون ديال ما باليت وغادي نجي ندوز على البلايص تاع الاضاءه باش نزيد نخرج دوك البلايص كيما قلت لكم في الاول باش نديرو دو ريليف في الفيزاج ما يبانش بحال لا فيزاج مرسوم. فوالا دابا ابري غنمشي نكبر ديك لا ميوكوز ديال العينين. غنبقى نكبرها بان فارابوب ماشي فارابوبير يا ربي ان انتي سيرم بيض ديزولي. دونك بان انتي سيرم بيض غنبقى ندوز من التحت ديال العينيه باش نكري بحال اون ايلوزيون ديال العين كبر وغادي ندوز لي فارابوبير ديالي. دونك غادي ناخذ ان فيغ او من لا باليت من اي باليت تقدروا تستعملوا اي باليت عندكم في الدار ماشي مشكل. دونك غتاخذوا ان فيغ او وغادي نديروا به الكسره ديال العين ديالنا ولتحت. دونك toujours dans l'optique de créer des ombres ou des reliefs. donc غادي ناخذ un pinceau estompeur وغادي نتبعوا toutes les manières la vidéo راها باين فيها شنو كندير. après غادي ناخذ un violet. donc le violet هو اللي اختاريت به نخدم العين ديالي. c'est exactement le même violet اللي درت به الكونتورين باش ديما يبقى هذاك لو رابيل. donc voilà غادي نخدم بشويه بشويه لا ماتير ديالي. غنهبطها لتحت ضروري كندير لو رابيل الفوق وفي التحت ديال العين وجي ستومب مزيان élargi داك لو شون ديال لي ستامباج ديالي pour créer واحد العين اكبر. لحقاش هاد الكاركتير ولا هاد البيرسوناج د هالوين عنده العينين كبارين مبلقين. دونك ابري غنديرو ان كوت كريس. دونك كناخذ ان بانسو بلا مع ان انتي سيرن بلون وغندير لو كوت كريس ديالي وغادي نوقف في النص تاع لا بوبيير ديالي فريمون في النص وغادي نكبرو ا ماكسيموم. غادي نخرج شويه على الاطار ديال العينيه باش نعطي داك العين شويه مبلقين. ابري غناخذ لو فار بوبيير بلان اللي استعملت الاضاءه وغادي نجي نثبت به داك لانتيسيرن. ابري غناخذ لو ميم بانسو ديالي فيولي سون ريترامبي في لو فار. غنخلي غير داكشي اللي كان فيه وغنجي نستامبي الفيولي مع البلون باش يكون داكشي فوندو. غناخذ لايلاينر ديالي غندير ان بوتي تايلاينر اسي فان اللي غادي نجبدو باش نجبد العين ديالي تزيد تكبر شويه.
وغادي ندير لا باسكول ديالي، غادي نهبط داك لايلاينر حتى لتحت. ودابا غادي نلصقوا لي فوسيل. دونك لي فوسيل غادي تلاحظوا بلي غنلصقهم لتحت، تحت من داك لا لين البيضه اللي درت، باش نعطيو داك ليلوزيون ديال العين كبيره اكثر من داكشي اللي عندي، بحال عين كرتونيه واحد شي شويه. اخي غناخذ لو بانسو اللي كان فيه لو فار فيولي وغادي نجي غير نستامبي واحد شي شويه بور دوني عاوتاني داك لو ريليف باش نلاقيو لي دو كولور. ابخي غادي ندوزو الماسكارا. هنا الماسكارا كانت واحد الايتاب اللي ضروريه، تقدروا ديروا حتى دي فوسيل الفوق، انا ما درتهمش لحقاش ديجا عندي لي زيكستنسيون سيل. ابخي غناخذ ان روج ا ليفر بلو من عند سيفورا، غتلقاو هذاك لا ريفيرونس ديالو تحت في صندوق الوصف، وغادي ندير به لي سورسيل ديالي. الماسكارا اللي درنا افون سيتي باش ما يبقاش لي سيل بويض وباش ما تبقاش فيهم ديك لا بودر ايتو، باش نكحلوهم شي شويه. ودابا غادي ندوزو لي ديتاي ديال الوجه ديال سالي. دونك سالي عندها فحال شي فحال وجهها شويه مقطع، فحال هي الي كوزو، بحال مخيطينها. دونك انا غادي نجي ندير دوك القسمات اللي عندها هي في وجهها بان كريون بلو، هذا من عند جولدن روز ديال العينين. دونك ان كريون بلو غادي نجي ندير به القسمه في الجبهه اللي هابطه حتى الوجه او نيفو دو لا بوش. القسمه ديالي خاصها تجي لو بلو رياليست بوسيبل، داكشي علاش خديت هاد لو فار بوبيير زرق اللي غادي نجي نستامبي به ديك لا لين ديالي. وغتلاحظوا بلي توت او فور اي ميزور دو ماكياج اون فا كريي دو لا بروفوندور في ديك لا لين باش تجي فريمون تبان حقيقيه وتبان فريمون بحال مخيطه، بحال محفوره، بحال الوجه شويه محفور ايتو. دونك فوالا غادي نستامبيو هاد المرحله هذه مهمه بزاف اللي كتعطي ان كوتي بلو رياليست للماكياج ديالكم. غادي ناخذ لو فار بوبيير فير وغادي نزيد نبقى نستامبي ونكري ان ديغرادي في ديك لا لين ديالي باش يتفوندا مزيان مع الميك اب اللي عندي. Et d'abord pour créer plus de profondeur on ناخذ un fard à paupières noir avec un pinceau très précis وغادي ندوز على ديك لا لين اللي درت باش نكري ديك القسمه en fait بحال ديال التشريقه، وغادي ندوزها على كاع لا لين اللي درت في العين في الفم اكسيتيرا. وهذه حاولوا فريمون تكونوا فيها تري بريسي. دابا غادي ندوزو للفم واستعملت هاد الروج على ليفر هذا ديال جولدن روز، واحد اللون اللي كيسطيني. ودابا غادي ندوزو لي ديرني ديتاي ديال القسمات ديالنا. دونك كيما قلت لكم سالي هاد لو بيرسوناج اللي حنا درنا اليوم عندها الوجه بحال الي كوزو، بحال مطروزه ولا مخيط. داكشي علاش غادي نجيو نديرو بحال دوك الخيوطه ولا داك التخيطات اللي كاينين اون فورم دو كروا. دونك غادي ندير كروا، غندير داكشي شويه عشوائي، نتوما كتشوفوا ليماج كيفاش اختاريت ندير ليه. ودابا غادي ناخذ ان فار بوبيير نوار وغادي نكريي به دي زومبر لهادوك التشريقات ولا لهادوك الخياطات باش يبانوا ناتوريل وما يبانوش بحال غير مرسومين. les amis كانت هذه هي لا فيديو ديالنا. جيسبر تكون عجبتكم وجيسبر تكونوا دوزتو بقيته زوينه وجيسبر نكون دخلتكم معايا ان بو في داك لو تيم وداك لونيفير ديال هالوين. مازال غادي يجيو ديالك ان شاء الله كما قلت لكم في الاول تاع لا فيديو من هنا حتى لا فان لا سيمين ان شاء الله الا كتبت غادي نحط لكم ان لوك باغ جور بوغ هالوين باش ندخلوا ان بو في دوك الاجواء وباش نستمتعوا مع بعضياتنا. الا عجبتكم لا فيديو ما تنساوش تخليو ليا لايك ديالكم باش تشجعوني، شاركوا القناه الا مازال ما شاركتوش وبارطاجيو لا فيديو ام ماكسيموم مع كاع صحاباتكم. والا مشيتو تعاودتوا الميك اب ما تنساوش تصيفطوا لي في انستغرام وتاغوني باش نغو بارطاجيكم عندي اون ستوري. سور سو جو في دي انورم بيزو، نتلاقاو تري بروشين ان شاء الله فيديو جديده هنايا القناه بوغ نوفو لوك هالوين. غو بيزو.
Bye bye.